Voilà, donc تبان لي هنا مادام قال لك l'adresse 3e, donc هنا كاينه erreur. Normalement هنا ماشي dollar, parce que ال dollar معناتها la donnée. كيقول لك دولار ديك القيمه معناتها la donnée كيما راهي تستعملها. وهنا كيقول لك STA معناتها غادي تستوكي le contenu تاع le premier opérande وين في l'adresse. كي قال لك هنا l'adresse معناتها لازم تجي le symbole dièse. Le symbole dièse نقصدو به l'adresse, donc 3e c'est une adresse. Donc ما تجي ماشي جايه نديرو نستوكو ال contenu في un contenu ولا في une donnée. Donc تبان لي راهي كاينه غلطه. من بعد زيد confirmer مع زملائك ولا مع الاستاذ اللي يقريكم TD ولا je sais pas. المهم راني وجدت هنايا un tableau حطيت فيه les résultats تاعي. Donc تبع معايا. Premièrement, كيقول لك début cycle de recherche, fin cycle de recherche, fin cycle d'exécution. Bon, نعطيك هنا les instructions هادو المعلومات عليهم باش تفهم بالخف. ال début cycle de recherche, d'accord, دائما ال compteur ordinal يتانكريمونطا ولا نحطو فيه l'instruction en cours ولا l'adresse de l'instruction en cours. دائما مع البدوه كاع début cycle de recherche دائما نحطو فيها في ال compteur ordinal نحط l'adresse تاع l'instruction en cours d'exécution. ال registre d'adresse toujours يدي l'information ولا le contenu اللي راه جاي في ال compteur ordinal, parce que c'est une adresse, toujours c'est une adresse. Registre d'instruction يدي دائما l'instruction complète تاع l'instruction اللي محطوطه هنا, d'accord. وال registre mot ينتحط فيه le contenu تاع ال registre adresse. Donc ال registre A يتحط ال contenu تاع ال compteur ordinal وال registre M يدي ال contenu تاع اللي راه هنا. Donc هنا غير باش هي des fois غادي تلاحظ باللي هذا ال registre d'information d'instruction, pardon, دائما bon في اغلب الاحيان فيه l'information اللي راهي هنا ولكن ماشي دائما. Donc RI, registre RI يتبع CO معناتها RI هو ال contenu اللي راه هنا وال RM هو ال contenu اللي راه هنا. من هنا اغلب الاحيان le contenu في ال RA هو نفس ال contenu تاع ال CO، غادي تلقاهم هادو متشابهين بصح ماشي دائما. كيما هاد الحاله هنا شوف مليح غتشوف من هنا في التاليه كاع ال contenu تاع ال RM تبدل parce que ال contenu تاع ال RM ماشي هو نفسه ال contenu l'adresse, parce que les adresses هنا راهم مختلفين. معليش حنا غير باش نعطيك تلميح برك نتبع. Donc بصفه عامه في ال début cycle de recherche, d'accord, donc ال début cycle de recherche دائما تبدا بهذا الشكل. Donc ال compteur ordinal, registre d'adresse, registre RI, registre RM دائما نحطو فيهم les informations اللي راهم هنا. Donc ال registre RM يدي ال contenu اللي راه في ال RA وال registre RI يدي ال contenu اللي راه في ال compteur ordinal. في fin cycle de recherche, d'accord, نديرو l'exécution نديرو pardon نديرو la recherche des opérandes، معناتها نحوسو على les opérandes اللي راهم هنا واللي راهم هنا. كيما هنا عندي des registres، عندي des données واجدين. Donc c'est pour ça ما غاديش يكون كاين ما غاديش تكون هنايا des adresses، معناتها registre RA ما يبدلش القيمه تاعه parce que هنا ما عنديش des adresses غادي نتريتيهم نتعامل معاهم. كون عندي هنا des adresses نديرهم قراءه ولا كتابه ولا نديروهم هنايا يتحطوا هنا يتبدلوا. Bon كيما ال programme اللي عطاوه لك ما فيهش معناتها presque حتى التالي باش عندي des adresses نتعامل معاهم. À part هنا ما عنديش des adresses, c'est pour ça غادي هادي RA غادي تجينا هنا شويه الخدمه سهله. Donc registre d'adresse دائما فيه القيم غير تاع ال instruction برك. في ال fin cycle d'exécution نديرو l'exécution، معناتها نروحو les résultats، معناتها نيكزيكيتو l'opération ونتحصلوا على les résultats تاعنا ونتريتوهم هنا في هادو les registres تاع ولا les registres généraux تاع ال processeur، معناتها نديرو هنا شاخرج لنا comme résultat. Donc كيما الاولى مثلا l'instruction الاولى هادو هما صوالح. شوف كيفاش بدات الاولى، ال compteur ordinal دا القيمه تاعه تاع ال instruction الاولى اللي جايه في كاع الفوق. Registre adresse نحطو فيه نفس ال instruction. ال RI راه يرفليتي لي شا كاين هنا، وال RM يرفليتي لي شا راه كاين هنا، pardon في ال RA pardon. R 0 R 1 ما على بالناش bon parce que ما عطاوناش القيم تاعهم المبدئيه، c'est pour ça هنا خليناهم vides parce que هو ما كانش قايل لنا R 1 شحال كانت كاينه فيها من قبل و R 0 شحال كانت كاينه فيها من قبل، c'est pour ça حنا هنا خليناهم vides ما خربناش فيها. Donc كيما هنا قال لك load، donc l'instruction هنا معناتها load 0 في ال R 0، donc ال R 1 ما غاديش تبدل قيمتها، R 0 في ال fin في ال cycle d'exécution، معناتها كي نكمل مع l'exécution تاع l'instruction الاولى النتيجه تاعي في ال R 0 تخرج لي 20، هاي لهنا. Bien sûr ال compteur ordinal يتانكريمونطا في ال fin cycle de recherche، ولكن غادي يقول لي بصح استاذ كيف هنا تانكريمونطا وال RI قعدت فيها toujours؟ Parce que علاه؟ انت راك عاد في ال instruction الاولى، d'accord؟ انت الاولى مازال ما كملتهاش، معناتها هذا يتانكريمونطا ولكن ال RI ما شغل. علاه؟ Parce que كيقول لك début cycle de recherche، fin du cycle de recherche، في ال début cycle de recherche لل fin cycle de recherche نتريتو l'instruction ونديرو le contenu هادو. معناتها في هاد المرحله حنا هادي تكون كاينه مقبل، معناتها parce que حنا رانا في 200، معناتها رانا quelque part في 198، parce que في 198 تريتينا هاد le cas، معناتها في 200، معناتها في 200 ça y est رانا دخلنا في l'instruction تاع 200 وبدينا نخدموا فيها. C'est pour ça هو هنا يتانكريمونطا parce que ال compteur ordinal يتانكريمونطا une fois la recherche est finie. من بعد في ال exécution ما يخدمش، كل fin cycle de recherche يتانكريمونطا، ها كل fin cycle de recherche يتانكريمونطا، كل fin cycle de recherche يتانكريمونطا، fin cycle de recherche يتانكريمونطا، ولكن قبل ما يكمل ال exécution ما ينجمش يموديفي les informations اللي راهم في les registres تاوعه. Voilà، donc نكملو نروحو دروك ال fin cycle d'exécution تاع هادي، c'est bon اكزيكوتينا لقينا باللي R 0 حطينا فيها 20. هايله. نروح maintenant لل début cycle de recherche 2. هنا تاني في ال début cycle de recherche نبدو نوزعو في صوالحنا. Donc في ال début cycle de recherche نحطو ال contenu تاع ال compteur ordinal في ال RI هايله، نحطو ال contenu تاع 202 في ال RM هايله، وهنا علاش غير نبدل تولي لي دروك هنا parce que هنا درت copier coller، donc هنا تولي لي R 0 وهنا F pardon F 0 وهنا تولي لي F 0. Voilà parce que هنا درت copier coller ما نسيت باش نبدلها. Donc le contenu تاع ال CO نحطوه هنا، le contenu تاع ال RA يدي le contenu تاع ال CO وال contenu تاعه parce que le registre d'adresse فيه 202، معناتها نروح عند 202 شو فيها نرفده ونحطه هنا في ال RM هايله. Donc R 0 toujours فيه 20، d'accord ما تبدلتش. Donc fin cycle de recherche نانكريمونتي CO، و bien sûr راك تشوف هنا normalement في ال fin cycle de recherche نحطو الا كان des adresses قريناهم نحطوهم هنا ونحطو ال contenu تاعهم في ال RM هنا، puisque انا ما عنديش des adresses parce que عندي registre مع des données directes، donc ما عنديش des adresses، donc c'est pas la peine نخدم بهم هنا، معناتها ما عنديش. Donc شنو ندير هنا؟ نكمل نروح directement لل fin cycle d'exécution. في ال exécution شنو عندي؟ قال لك نحطو F 0 في ال R 1، معناتها F 0 غادي تلقاها في ال R 1 في fin cycle d'exécution. Voilà، donc هذه هي اخر مرحله نديرها بالنسبه لل instruction الزوج. نروحوا لل instruction الثالثه. Donc رانا في 204، 204 فيها قال لك ADD R 0 R 1. Donc ال registre adresse تولي فيها 204، معناتها l'adresse تاع l'instruction à exécuter. Le contenu تاع ال registre RI يدي ال contenu تاع ال CO، معناتها l'instruction اللي فيها اللي هي هذه. RM يدي ال contenu اللي راهي في 204، donc هو يروح عند RA 204 يلقى فيها 204، donc يروح لل mémoire ويجبد la donnée ويحطها لك هنا في ال RM، d'accord. وال bien sûr les informations تاع R 0 R 1 ما يتبدلوش pour le moment parce que مازال ما درناش l'exécution.